تاع واحد السلام عليكم، واش تيمو نايم؟ قال لي كاين واحد الحقوقي سميتو المزيت، قال لك رفع عليها دعوه، ثلاثة ديال الدعوات. الاولى هي انها قال لك دعات في المغاربه، قالت لهم الله يعطيكم ال cancer، وها الجواب ديالها عليه. دعاني على السرطان. مال السرطان؟ كنت انا دايرة live شي وقت هذه شي 3 سنين ولا 4، ودخلوا، راه كان دار ضجه، ودخلوا الناس عندي كيفتزوني قنوات يديروا لي dislike. قلت لهم انايا اللي كيدير لي dislike الله يعطيه السرطان في صبعه. ما قلتش المغاربة الله يعطيكم السرطان، قلت لي دار لي dislike على دوك الناس اللي هاجوا عليا في ال live. تقلب عليا اليوتيوب وانا زلقت بديك الكلمه. قال لك ودار ليها حتى دعوه بالتجار بالبشر حيت دارت واحد المقلب في بنتها. دار لي التجارة في البشر، درت مقلب مع بنتي صغيرة زوجت مقلب. انا كنشوف الناس كيديروا مقالب، حتى انا درتو. غير جي ودير المقالب، دير مقلب تعرف شنو غادي تقلب عليك.